حبايب قلب، هذا مضيف رسول الشايب. راح يصعد محمود السيد كبير دياله يحصر صوفة الطيب. راح اصعد. هاي ونشرب الفيس نشر سيارة. الرقم وين؟ الرقم جوا، خاف ما يطلع يمكم. يلا نزل. والله نشر سايبه. ايش قد سعرها؟ 15. طيب يا عمي، لا خليت العراقي يزمك ياك سمك على ابوك لا الديوانية، ولا خليت العراقي يزمك انا القائد محمود سمير ديال المعتدي لك وحطك بالكونية سيدنا يغني. كفو. ولا خليت العراقي يزمك انا على ابوك لا مروان من القهوة، خليت العراقي يزمك انا على ابوك لا مكسمك لا. كانوا يكتمون بيه بابا. شو تحب انزل مقاطعك شلون ادمغ فيك في الماسنجر؟ تحب انزلين واحد ورا الثاني؟ على اسرع اسرع. تحب انزل مقاطعك؟ اكتم بي هذا قدام التصوير يا بعد عمر الناس. شوفوا هذا صوف الطيب يكتب محمود. شوفوا يكتم. تعال لك انت يا محمود. شوف شو يكتم. على اسرع اسرع اسرع، صوفي ناتشو امه. هذا عاو محمود كبير ديالي. مقاطعك تحب انزل مقاطعك هنا شلون ادمغ بيك هناك بالماسنجر كنت؟ انت خوش زلمه، انت غير طفرت من المازنجر صوفي طيز الديوانيه جيت هنا. طيب وين واحد يقدر لبلا؟ انشب لا قدر طيز الديوانيه، انت انهزمت من المازنجر جيت هنا تلقلق كالكلب. لا تقدرون الواقع، لا تقدرون. انشب لك، حصاتك مليانه، حصاتك مليانه. نزل لك حصاتك هنا. الحدث ابن الحدث ابن القونيه ابن البلاحة العير. هاي قدام التصوير، شوفوا هذا الحدث شلون يكتم.